ما ورد من حديث أن رجب سمي بهذا الاسم لأنه يترجب فيه خير كثير لشعبان ورمضان، يعني أنه ينتظر الخير في شعبان وفي رمضان بعد رجب، لكنه حديث موضوع لا يصح كما قال الألباني في السلسلة الضعيفة.